شو في يا مو؟ سارة، سارة بنت الحكيم موسى اجت مشان معتز. شو عم تحكي انت؟ وينها؟ ليك بأوضة القعدة. حط على راسك عمو. روح وين بدي. عمي انت شو جابك لهون؟ يلا عمي يلا يلا خلينا نطلع انا وياكي بوشنا على بيت اهلك. يلا. لا عمي انا ما فيني ارجع لبيت اهلي، والله يا عمي اذا برجع لهنيك بيقتلوني. لك عمي انت من زمان طالعه من البيت. يا عمي من زمان طالعه. لك عمي الله يرضى عليك، انت عرفانه حالك شو مساويه؟ هلا هلا انت عرفانه حالك شو عم تساوي هلا باهلك ولا ولا؟ يلا الله يرضى عليك، يلا خلينا نمشي انا وياكي ونرجع لبيت اهلك. يلا يلا يلا. لا عمي ما بدي ارجع، ما بدي ارجع لبيت اهلي، والله اذا برجع بيقتلوني، والله بيقتلوني. انا جاي بدي معتز، بدي معتز عمي، مشان الله جيب لي معتز. سوت وشي لك ابني، سوت وشي، ضليت اقول معتز عاقل وما بيعمل شيء لحتى سوت لها وشي. قلي هلا شو بدي اعمل بهالقصة؟ لك انت شو انت؟ من شو معجون انت ولا؟ عصام. لك يخرب بيته. طول بالك. لك يخرب بيتك من حالك، عرفان شو عم تساوي؟ انا هيك ربيتك ولا؟ ولك ابن ابو عصام عم يلعب باعراض الناس. يلا هلا لشوف يلا شو حلتها يا ابو عصام؟ خليه يحكي شو حلتها. مشان الله احكي. لك روق يا ابي من حلها، مشان الله انت روق روق من حلها. ولك يخرب بيتك من حالك، عرفان شو عم تعمل انت؟ ولك مصيبة زتيتها فوق راسنا هيك تفرزتها يخرب بيتك. لك اعراض الناس هاي، لك معتز، لك هي مو محقوقة، انت المحقوق، انت الحق عليك. لك خطيتها هي برقبتنا كلياتنا كلياتنا. روق يا ابي روق مشان الله. ولك شبك خرست خرست، اجتك الجمدة هلا خربت بيتنا انبسطت. الله لا يوفقك. لك يخرب بيتك اعراض الناس هي، ولك هي المخلوقة مو محقوقة، انت المحقوق. ولك الحق عليك ولابسك الحق من فوق لتحت. مشان الله يخرب بيتك. ولك خطيتها برقبتنا كلياتنا، برقبتنا كلياتنا. صحتك يا ابو عصام. انسى الايام.